الحمد لله الذي ابتلت السماوات الخمس بدل الأيام 50 والصلاة والسلام على رسوله الكريم الذي أسرى ليلة من الليالي من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وعلى آله وأتباعه الذين صدقوا وصدقوا النبي المعظم وكبير حديث الصلاة وما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وقال تعالى في موضع آخر: إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. رئيس الاحتفال المؤخر والمستمعين الكرام وجبلاء في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الصلاة الإلهية قليل في اللغة العربية سهلة السلسات، فالرجاء منكم أن تسدوا آذانكم وأن تعملوا بالخير. أيها الإخوان، أنتم على علم تام بأن الله تعالى خلق وخلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بجزاء خاص وغرض قليل، وخلق الجن والإنس في هذا العالم، فاختار الإنس والجن في هذا العالم. هذه ميزات خاصة من ميزات الإنس والجن الأنواع لطاعة الرحمن الرحيم وعبادة الخالق الباري. وخلق العالم كله وأشجاره وأحجاره ونباتاته والسماوات والأرض، كما ذكر في القرآن الكريم: خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هاتان الآياتان كلماتان تدلان على هداية الجن والبشر وغايات الأشياء الأخرى من العالم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.